اهلا بكم اصدقائي بحلقة جديدة من Elden Ring. بهالحلقة عندنا قتال الزعيم Ancient Hero of Zamor. طبعا تقاتلوا باكثر من مكان، بس الشغلات اللي يعطيكم اياها تختلف. هنا راح يعطينا Legendary Ashen، وهذا شيء كلش مهم. تمام، طبعا نفس التفاصيل اللي حكيتها قبل. هو ضعيف ضد شنو؟ حكيت لكم قبل شنو. تمام، Lightning راح نقاتله، استخدمها مسلحة النار ضده. Lightning، لا هو اخر اصلا، بس ماكو مشكلة. بس انتم على حال استخدموا ال Lightning، استخدمنا النار هم، وهاي قضينا عليه. بعد طعنا Ancient Dragon Knight Crest of. تمام اصدقائي، هنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى تنسون الاشتراك بالقناة ودعمي باللايكات.